عملت حاجه اسمها تول هي اداه هتفيدك على طول. ده السلوجان بتاعي. حلو. اداه هتفيدك ايه على طول. على طول. إيه. موضوع بسيط. حلو. طيب هي عباره عن ايه بقى؟ مم. هي ايد فيها صباع طويل جدا، خليك تطول اي حاجه انت عايزها بكل بساطه. فتول عباره عن ايه؟ اداه هتفيدك ايه على طول على طول. بالظبط حلو. كده. حلو قوي. ماشي، هديكوا شويه امثله. هتقول لي طب ايه الكلام ده تعال نشوف. طيب افرض انت مثلا داخل تنام. ماشي. يعني تعال ندخل كده ننام. ماشي. ماشي. طبيعي احنا بنعمل الحوار ده على طول. ننام. تقريبا يعني. ايه اللي بيحصل بقى دايما؟ ان احنا بننسى النور ليلة النور. مفتوح. صح. طب نعمل ايه بقى؟ ايه؟ ساعتها الله. هنجيب طول تطول. وبكده هنقدر نطفي النور ايه؟ نطفي النور. على طول. على طول. واو. شفت الحوار ده؟ لا. انا بقى مش شايف عشان افتح تاني.